أصدقائي بالفيديو التعليمي الثاني لآلة الكولا. بتمنى إن شاء الله تكونوا بألف صحة وسلامة وخير. بهذا الفيديو وببدأ خطوات بسيطة إن شاء الله راح تتعلموا كيفية إخراج الصوت من آلة الكولا. خلونا نشوف الخطوات المهمة ونبتدي بالخطوة الأولى اللي هي استرخاء عضلات الوجه. استرخاء جميع عضلات الوجه. 2. الشفاه لازم تكون دائرية وكأنه عم أقول بلفظة كلمة واو. واو. الشفاه لازم تكون دائرية، ما لازم يكون في أي تشنج على الشفاه. واو. استرخاء. أوكي. ثالثا الهواء اللي راح يخرج لازم يكون من منتصف فتحة الفم. واو. وبشكل مثل لازم يطلع مثل أنبوب أو مثل الخيط، خيط ناعم من الهواء، ناعم وسلس جدا، ما لازم يكون بنعومة. هلا هذا الشيء رح نجربه مع محرمة ونشوف كيف على المحرمة بهي التجربة قديش قوة الهواء اللي هي عم تخرج من الفم. لاحظوا. عم بدفع الهواء بشكل بسيط جدا، ما لازم انفخ بهذا الشكل. هذا عم يطلع هواء هيك بشكل عشوائي وقوي، لازم يطلع خيط رفيع وناعم، ما لازم يطلع بشكل عشوائي وقوي. خلونا هلا نجرب هذا الشيء كيف نعمله مع آلة الكولا. هي آلة الكولا. مثل ما لكم شايفين الكولا هي فيها 6 ثقوب. المبسم بيكون من فوق، شايفين 3 ب3، هدول لازم يكونوا للأسفل وأنا بمسكها من العقدة الثانية لآلة الكولا. والمبسم بيكون من هون من فوق. بقول واو مثل ما تعلمنا دائريات وباسترخاء. واو. حتى على الشفاه لازم تكون بالمنتصف. واو. الهواء الخارج من فتحة الشفتين يجب أن يكون ناعم وموجه على حافة الكولا، بحيث تلتين الهواء إلى داخل الكولا والثلث خارج الكولا. واو. وبشكل ناعم بنفخ. صفير أبدا ما لازم يكون، أنا ما بصفر، هذا شيء غلط، أكيد مو صفير، هو عبارة عن فقط هواء ناعم. ضروري جدا استرخاء عضلات الشفاه مع الحفاظ عليهم بشكل دائري أثناء النفخ. واو. بنصحكم هلأ تحطوا مراية قدامكم لتراقبوا إذا كانت وضعية النفخ عندكم سليمة وصحيحة. بس طلع الصوت بحاول حافظ عليه لأكبر مدة ممكنة، يعني بفضي كل الهواء اللي موجود برئتيني. خلص الصوت برجع بحاول. هلا لا تيأسوا أصدقائي، الكولا تحتاج لإخراج الصوت بحتاج صبر، لازم نسترخي باسترخاء ونحاول مع بعض. واو. امسكوا الآلة بإيدكم، اللي عنده هلا آلة كولا يحاول يمسك الآلة بإيده. مسكناها من هون على العادة، خلوكم معي. أوكي يلا مع بعض. واو. للي ما قدر يخرج الصوت معه هلا طولوا بالكم، استرخي. واو. مرة تانية. بشكل ناعم. هلا أصدقائي، هيك لازم إن شاء الله بهذا الشكل اللي خبرتكم إياه، بهذا الاسترخاء، بهي كمية الهواء، بكل الأشياء اللي خبركم عنها، لازم يخرج الصوت معكم. مهمتكم هلا إنكم تجربوا تطلعوا الصوت وتتركوا لي خبر تحت لو سمحتوا بالتعليقات، قسم التعليقات، قديش طول معكم الصوت لحتى طلع. هلا في ناس بياخد معها مرات دقيقة، في ناس بياخد معها 30 ثانية، في ناس بياخد معها 3 أيام، في ناس بياخد معها يوم، في ناس بياخد معها أطول. هذا الشيء بيعتمد على تركيزك وعلى
بانك تعمل الوضعيه الصحيحه وكميه الهواء الصحيحه لازم يكون لحتى يخرج الصوت. اصدقائي بسيط الموضوع جدا، لا تاكلوا اي هم. بتمنى منكم هلا تتمرنوا، ولا تنسوا تحملوا لي فيديوهاتكم على مجموعه ورشه عمل الناي والكولا، ولا تنسوا تشتركوا في قناتي على اليوتيوب لحتى يصلكم جميع تنبيهات للفيديوهات القادمه. كل التوفيق لكم، وانا ناطر منكم تتركوا لي خبر بالتعليقات لاعرف اذا هذا الفيديو ساعدكم ان شاء الله في اخراج الصوت. كل التحيه والاحترام لكم. سلامات.